fin de journée 21h يلا كنا désolé 21h يلا كنا le repas ديالنا. Je suis avec Amine notre coach. غمسي غدا عندنا لا سيريموني دوفيرتور ديال البروجي دونك اون ان تران بريباري شنو غادي نديرو داكشي حتى غدا غادي نفيلم لكم داكشي كامل. بور لانستون نوريكم غير كلكو هادي غادي تقطع في المونتاج يقطع عندي كلكو غادي تقطع دونك بقى كنبدا ندوي راه كيقادني مزيان كنخربق. La famille, bien, on se retrouve, nouvelle vidéo, nouveau vlog à Tsbah. Spons, فكنا نسلها خدينا وجدنا راسنا وجدنا حالتنا. بون ما عرفتش انا كي دير شوطو فوكس المهم جيبر تكون بانت لكم. اليوم عندي امبلوا دو طون فول شارجي سبيد، ما عنديش وقت باش نفطر، غادي ندير ناخد جوست قهوة وغادي نخلي المعدة خاوية. عندي غنكون في لاصال هنا واحد نص ساعة، دونك هادي كنكون في لاصال مع 8 ما تنبغي ناكل والو ساعة حتى ساعة ونص قبل لاصال. سا سي التكنيك ديالي جديدة، واحد لاستوس اللي نقدر نعطيها لكم نتوما تستافدو منها. علاش تحاول نلعب على لي زورمون وسط لاصال وسط لونطرينمون، لي زورمون ديالي بغيتهم يكونوا مفرغين داكوغ، ومنهم علاش ما تنبغي ناكل والو باش نخلي الجليسيمي ديالي نخليها ستابل، تبقى ستابل وسط لونطرينمون تتخلي أنها تقدر تسكريتي لا جي اش. دونك كيف عارفين عدو جي اش الكروث هرمون، الهرمون دو كرواسون شناهي؟ هي لا غليسيمي، هي السكر. لا غليسيمي مخصهاش تبقى تطلع وتهبط، خصك تخليها ستابل. دونك داكشي علاش متنبغي ناكل والو، نفضل من ناكل والو المعده تكون خاويه، ومنها تتخلي ان الدم بلاص ميبقى شاده المعده على ود لا ديجيسيون، تتخليه يسرح في الميوسكل اللي انت خدام. دونك دوكو تكون عندك اون ميور كونجيستيون. علاش؟ الا كنتي خدام في الصدر ولا كنتي خدام بيسابس، الدم كيدور في الصدر ولا في البيسابس، الميوسكل اللي راك خدام ماشي مكونسونطري في جهه المعده باش يعاون المعده بور لا ديجيسيون باش تهضم داكور. دونك هادي واحد النصيحه خذوها من عندي، بديت ندير هذا باش شي شهر ولا شهرين، بديت ندير هاد القضيه، تنحاول نلعب او ماكسيموم على الهرمونات اللي عندي في الجسم طبيعيه تبقى خدامه وسط لونطرينمون. داكشي علاش مشيت ناكل والو. دونك عندي هنا قهوه كيف شفتو زدت عليها داك الشويه اللي كنبقى ديال نيسكافي باش تكون مجهده اونكور بلوس دو كافي. غادي نتوكلوا على الله نمشيو ندونو باش نكمل لكم التفسير باش تفهموا مزيان. والناس اللي متبعيني في انستغرام ودايوغ تابونا للانستغرام باش نعطيك بلوس دو تيبس بحال هكا، اللي متبعني مزيان كيشوف في لي ستوري بان البنات ناخذوا ساعه ونص قبل لونطرينمون. ها فوالا هاي النصيحه، باسكو كاين عاوتاني اللي كيوصل حتى لوسط لونطرينمون عاد تشق ليه يضرب البنان ولا يضرب التمر ولا هادشي كيخليك بانك تفاغي لا غليسيمي ديالك وما تستافدش من لا جي اش. دونك حيد عليك البنان، اي ماكله وسط لونطرينمون حيدها داكور، خليك في البيساع. انا نوريكم كيفاش نتعامل مع لي بيساع تاعهم. اوني دونك لا صال اللي غنتريني فيها اليوم باساج فيتنس ديال المول. عندكم دو باساج فيتنس، كاينه باساج فيتنس ديال اونفا اي كاينه باساج فيتنس ديال المول. دونك هادي لا نوفي يلاه حلات هي اللي غادي نتريني فيها اليوم. دابا عندها قالت لك تخدمي بحال تقطع بوحدها وسط لونطرينمون، دونك تمشي على نص سكوب ديال الاكستند قبل ما نبدا نيشان وسط لونطرينمون، نعاود ناخذ نص سكوب، وفاش نسالي لونطرينمون نعاود نرجع نعاود ناخذ نص سكوب. الجيم بارتنر ديالي هذا النهار ماكانا غنشوفو مهدي الا لقيناه حصلنا في لاصال وتندوزو هاد الماء كيف ديما. غادي نتوكلوا على الله، غادي نمشيو غادي نخدمو تشيست اليوم. هو والله تا شقمتو شي قمتو كان هو جبتو والله تا لقيتو فين اجي la boule de cristal. Vous pouvez voir votre avenir ici. Ça va être ماشي مزيان. شوف انا اليوم جاي قلت باغي نبدل، باغي نخرج على لا روتين الملتزم ديال لي باك. لقيت مهدي يجلس هنا ما عنده ما يدير، قلت لي اجي كوتشيني. دونك غادي يدير لي بون سيونس ديال لي باك. مهدي رانا في باساج ديال المول، احتاجيتو اي حاجه جيو عند مهدي، غادي يهلككم، غادي يعطيكم شي بروغرام غاديش تقدروا تزيدوا على رجليكم. شوف هاد المسطي هذا البارح باش نخدم
خدم في خاض وخدمت 6 ستر. انا هذا صحاب كومبيتيسيون هذا ماشي في النيفو ديالي اسمح لي. دونك شفت مع مهدي لا بارتي اللي بغيت نفوكس عليها في لي بيك. دونك كيف عارفين لي بيك فيهم 3 فيسو، عندك الفوق عندك الوسط وعندك التحت. انا غادي ندير ان فوكس على التحت ديال لي بيك. دونك بروميي اكزرسيس شنو ندير بلا Ouais. Ah. C'est Yalla, normalement tu es censé sentir une contraction exactement pas de la partie. Ouais, c'est ce que je recherche. Tu as besoin de la contraction musculaire. Voilà. Moi je travaille avec les élastiques aussi. Faire exactement comme ça. Ouais. On va vraiment travailler les 3 contractions. Dynamique, Ça marche. excentrique et isométrique aussi. Ça marche. Vraiment pour optimiser la congestion. Ouais. On commence. 12 répétitions dynamiques, ça marche? 12, ouais. Chauffe, de normal. Reste ton muscle, c'est bien. C'est bien. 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 Bien joué. Contrôle ta respiration. Voilà. Très bien. Mal. On passe aux élastiques. Élastique. 12 points. Donc l'élastique كنشدو بحال هكا. كندورو اللور. Très bien. On كنشدو بحال كنا كنترينو في الفيزافي لتحت. Voilà. Ou la contraction ça se comme شوية. Bien joué Benji. Contrôle ta coupe. C'est bien. Doucement. 6 شحال ندير 10. 10 et tu bloques au 10e point. 8 Serre. Serre. Bloc. 20 secondes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 18, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relâche tout. Bien joué. Top. Ouais. D'abord, c'est la 4e série. On a 3 séries aux élastiques debout. Élastique avec les ongles debout. D'abord, un dérom. On va travailler en excentrique, c'est-à-dire en négatif. دونك غادي نتكا على هذا على l'élastique. Exact. La charge زدنا واحد 10 10, donc ça fait 120 kg au total. T'es prêt? شحال غير On arrête le maximum, on va travailler au négatif et doucement. Faut bien casser la FIFA de la dernière série. Ok? Yalla. Top. Bien. Voilà, c'est ça. Là, allez, qui a la serre. Très bien. Serre. Bien joué. Vas-y. Très bien. Top. Mal. Pour les gens qui sont solo, donc voilà la salle à quoi elle ressemble. Passage fitness ديال المول. دونك كاينين دو، كاين وحده في المول كاينه وحده في انفا. اللي مزيانه ليا ومزيانه لي زاديرون سي كي لي سبونسوريزي حتى هي باغ نايك. Décliné. Zizlet. Vas-y frérot, c'est bien. Très bien. Bien joué. Ouais. Super. Donc je نديرو تخدمو 4 ريبيتيسيون نورمال. 4 ريبيتيسيون تتكونترولي الهبطه ديالك، تتهبط بشويه ديالك، عاوتاني 4 ريبيتيسيون tu charbonnes. Donc 12 reps. Exact. Les 3 premières séries درنا 15 ودرنا 5 نورمال. 5 تهبط بشويه و5 تدير نص طلعه في طلعه. Exactement. تحسب ريبيتيسيون وحده تدير 5 المرات. Exactement. طق كتبقى غادي. Troisième exercice. دونك غادي نمشيو على لا ماشين ديال تشيست بريس. هي غادي تهز كامل، غتبقى واقف على رجليك وغتكا عليها بالترابيز ديالك. علاش؟ باش تسوليسيتي عاوتاني لتحت ديال لي بيك. دونك تو كونتراكت المسك مزيان. كل سيري غادي نمشيو على 3 د لي سيري، كل سيري فيها 40 ريبيتيسيون. غادي دير 10 وغادي تزيد في لاشارج. غنبداو ب 39 وكل 10 د لي غيب تنزيدو ديسك واحد.
دونك تنديرو 10 في 10 في 10 في 10 هي 40 ثلاثه لي سيري وتتكون هلكتي. دونك تكون شيرش هنا سي لا كونجيسيون. Encore. Bien. Bien joué. C'est l'avant-dernière, frérot. Regarde, go. Bien joué. C'est très bien, mec. Bien joué. Une autre. Waouh. Et là. Bien joué. Extension complète, je sais que c'est pas possible, mais vas-y quand même, vas-y. Très bien. Yalla, rajoute un autre. C'est bien. Très bien, frérot. Continue. Beau boulot. Ça dit, tu penses très. ربي يغفر لك الذنوب صافي. واليوم الجمعة. اليوم الجمعة. صحة. Oh putain. Merci à toi Mehdi. Bonne séance. Très bonne séance. احتاجي شوية حاجة مهدي يقول لكم. Avec plaisir les gars. تلقاو عندي في انستغرام اجوتيو مهدي مدني 41 ياك. احتاجيتو اي حاجة كسا كوتشينغ ولا هذا مهدي حاضر. غتمشي انت؟ جي في صافي. سي لوغ ديالك انت الوقيته ديالك. وغادي ندخلو حتى حنا نبدلو. يلا. شوف بحال هكا. يلا تهلا لي فراسك. يلا. très bientôt. Merci. Concentre les phrases. Salut. Bonjour. Oui, Sinan. Oui, dis لي عافاك واحد فاكتوري اوريجينال. دير لي سور بلاس بانكيك صوص شوكولا وميلك شيك تا هو شوكولا بواحد شويه ديال الثلج عافاك. شويه ديال الثلج. صافي انا واحد 10 دقائق نكون تما. يلا شكرا. الوغ باساج جاوما عندي معاهم كونترا كولابوراسيون اللي متبع سور انستغرام ما عارف اللي كاين. دونك سينيت معاهم دابا شي شهرين ولا 3 شهور انتروك بحال هكا. دونك بروميير كولابوراسيون مع سال دو سبور من احسن لي سال اللي كاينين في المغرب. اي غادي تكون واحد سيناتور ان شاء الله مع اون دوزيام سال اليوم ان شاء الله. وداكشي علاش نفلوغي باش نديكم معايا وتشوفوا نتوما هادشي كامل. مي اون اتوندون دير لينا بعدا حيدنا علينا لونطرينمون. اش غادي نديرو؟ غادي نمشيو بروتين بار نفطرو بعدا ونخدمو شي شويه. بانكيك بروتيني هاد الصباح هذا افيك واحد لاصوص شوكولا بروتيني. دونك هادشي كامل بروتين. هنا عندي 90 غرام دو بروتين افيك العصير اللي عندي هنا. دونك سي عصير الليمون وتنزيد فيه الويفاني. دونك عندي هنا شيكور دو بروت، عندي بانكيك تما فيهم بروتين، زدت واحد شويه ديال البنان بور كارز، وعندي هنا واحد بروشيت دو فروي اللي كيف لكم لاصوص بروتين. هنا عندي كيف لكم واحد 90 غرام ديال البروتين. معطلين واحد شويه. يلا خرجنا بروتين بار. غادي ندوز الطريق بعصير ديال الافوكا بالويفاني والماء والتمر. دونك هذا باش غادي ندوز وغادي نمشيو ديريكسيون محمدي ديريكسيون بروجيم بور لا سيريموني دوفيرتور مو بويك. Growing up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strummed that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple. J'ai l'habitude de m'entraîner dans pas mal de salles de sport. Je passe quasiment la moitié de ma journée en salle de sport. Même si ma benne cheville, même si mouchki. J'en ai vu des salles. J'en ai vu des salles de sport et je peux vous dire que c'est de loin la meilleure salle de sport que j'ai pu voir. Et je remercie d'ailleurs Anis pour la collaboration parce que ça me fait un énorme plaisir. Même si j'habite à Casablanca, à Tamaris même, je ferai tous les jours, pratiquement tous les jours, le trajet pour venir à m'entraîner ici. T'as perdu 70 kilos, je suis sûr, je suis allé comme ça. Mais attends, il n'y a rien pour me faire rire. I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I gotta clear the others.
معنا الدايز زوينين سيدنا امين سيدنا مهدي دونك شحال دابا الساعه 9:08 دوزنا العشيه هنايا دونك دابا 9 جينا مع ديك جويه 6 واحد شويه ديال البوفي خرجنا شويه على خرجنا واحد شويه على الطريق ابان ليا واحد اتاي قلت للسي مهدي قلت ليه راه كاين اتاي بلا سكر مشى كيجري ما عقلش عليا شتي لي شحال عزيزه عليه ياك تنموت على اتاي انا عطيني غير اتاي عطيني خبزه صغار والزيت زيد العود طلع مزيان ويلي على ما بغاش يكمل غادي نجمعوا شفتوا لاصال فوق لاصال شافوا دونك لوفيرتور ديال لاصال دات اليوم لا غراند اوفيرتور دونك اللي بغا يبدا يجي ابارتيغ دو لاندي بدا لي زونطريمون ديالو حنا غادي نبداو نجيو واخا ولاد الباط غادي نبداو نجيو نترينيو اسي سوفون ان شاء الله نجيو نديرو شي حصه واعره ديك 70 كيلو هذيك ما خرجوا ما غنخرجوا بلا تلزو ديك 70 كيلو عندي فيها داك قبيله درنا بون هزيناها باش نحولوهم بلاصه سي عصام تبارك الله على السي عصام الله يعافيك مشينا غير هزيناها بلاصه ودينا حطينا بلاصه هادشي اللي قدينا عليه دابا ولكن التيفي غنعطيو بلاصتنا واحد شحال 6 شهور لا قل انا بقى حتى قدام الناس ونشوف فيها تشوف فيها تمشي فيك نمشيو عليها لا حبيبي عليك الله يحفظك اخويا الله يحفظك نعطيو راسنا واحد شوف انا غنمشي معكم بعيد 6 شهور 6 موا عندنا 6 شهور نمشيو عليها نخدمو بها شويه ديال لي بيك لوبجيكتيف هنا الا بغيتي تبروغريسي هنا عندك لي زالتير كيمشيو من 2 وغادي كيطلعوا حتى 70 واللي مزيانه سي كو عندك 50 55 60 65 70 دونك تطلع بشويه عليك خطوه ان شاء الله نديروها كامل لو بو دو طوميك ها دونك بروجي كيبقى بروجي ديالو اي علاش نقدر نقول لكم كاين ان بتي ديتاي ماشي ان بتي ديتاي كي في لا ديفيرونس سي باسكو هاد السيد هذا ولد الدومين داكوغ السيد في الدومين السيد كان بودي بيلدر في كندا داكوغ كان من احسن لي بودي بيلدر في كندا كانت صويتو تتحط في لاباج في ماغازين ديال بودي بيلدينغ دونك باش تعرفوا النيفو اللي وصل ليه هاد السيد وعارف شنو محتاجين داكوغ وداكشي اللي هو كان كيخدم به داروا لينا على ديسبوزيسيون ديالنا حنا ديال ولاد المحمديه ولاد كازا بلونكا تا هما باسكو صحاب كازا غيجيو انا منهم صحاب كازا غادي نبدا نجي ثاني هنايا الويكاند نفوج على راسي تا انا دونك سي سكي في لا ديفيرونس فاش شي واحد كيكون في الدومين باغ اكزومبل بحال انا باغ اكزومبل بروتين بار سي باسكو انا في هادشي ديال لو سبور كو تنعرف بلوز مو شنو نعطيكم نعطيكم شي حاجه مزيانه صحيه داكشي دونك سي سكي في لا ديفيرونس وتبارك الله عليه اي سا نا با ايتي فاسيل تكرفص كيف اي بروجي فاش كيبغي يطلع تتكرفص عليه تو في دي ساكريفيس مي كي نو دون ريان لا ريان الا ما عطيتيش ما غيجيك شي حاجه داكوغ تكرفص على الحاجه اي شابو وميرسي اي كيف شفتوا دونك كولابوراسيون مع بروجي نتايا اي سي ان اونور بور موا انني نكون اون كولابوراسيون مع اون سال بحال هكا دونك سي جي دابا 2 سال مع من جو سي ان كولابوراسيون عندك باساج فيتنس في كازا عندك بروجي في محمديه وتنعتبرهم انا شخصيا 2 احسن سال اللي كاين عندنا في المغرب اكطويلمون عندك بروجيم وعندك باساج فيتنس هادو هما اللي كاينين دابا كتخدنا غادي نانشيني بلو ديرني روبا اللي بقى لي غادي نزل عليها كازين اي جون بروفيت باش نسالي معكم نفضي معكم فيت في الوغ هاد لا فيديو غادي ندوي بلوس على بروجي علاش باسكو يلاه حلات دونك باساج فيتنس بور لا بلوبار اللي متبعيني وتبعوني في انستغرام راكم عارفين باساج كيفاش دايره دونك هاد لاصال هاديك سي اون سوبرفيسي ديال 5000 متر كاري دونك عندك فيها 3 نيفو عندك فيها لا بيسين تاهي افيك لو طوا كيتحل عندك سونا عندك حمام عندك جاكوزي كاين تو سكيفو الواحد باش يتريني ومن بعد لونطرينمون بور لا ريكوبيراسيون الماتيريال راه شي حاجه الهربه كي شفتوا لي زالتير كاين باش بور بروغريسي كاين دي زالتير طالعين حتى 70 كيلو بور سكي دو سكوات ولا لي ماشين ديال الظهر ولا ديال الصدر لي مولي دي موسكل اللي انت ما كيطيحوش لك في بالك كاينين لي ماشين ديالهم دونك سي سكي في بليزير وعلاش كيخليني نقول من احسن لي ماتيريال اللي كاينين في سال دو سبور كاين في بروجيم وتا بور سكي د لابونمون ديالهم دونك دايرين اثمنه مناسبه على حساب الناس اللي باغيين يتقيدوا العام كامل الناس اللي واخا في العام كيترينيو غير الويكاند مثلا صحاب كازابلانكا كيديروا لهم اثمنه سبيسيال صحاب الويكاند
وكاين صحاب اللي كيجيو بين الجوج حتى لديك الخمسة د العشيه ولا كاع حتى السبعة د العشيه، دايرلهم اثمنه باش كل واحد كيتريني على حساب لومبوا دي طون ديالو، وكل واحد على حساب جيبو. واللي كيتريني في الوقيتات الخاويين ماشي هو اللي كيتريني في الوقيتات العامرين. داكور دونك هما فكاو في هادشي كامل، سيستيم امريكان كنديان، المهم شي حاجه ماشي ديال هنا كي شفتو. اي فوالا دونك سي كيلكو انفورماسيون كنت نعطيهم لكم. ميرسي كون تبعتوا لا فيديو. غندير لكم دوطخ فيديو مازال كسوا في باساج فينانس ولا بروجي باش نوريكم هادشي كامل عاوتاني. الا عجبتك لا فيديو بارطاج ان بتي بوز بلو الا عجبتك لا فيديو عاوتاني، ونقول لكم ا تري بيتو ان شاء الله بور ان نوفو فلوغ. تراك لا شينا قبل كم